في المستشفى عند حور. الدكتور طلبهم وقال لهم إن حور خلاص بتجهز للعمليات وممكن يخشوا يشوفوها. دخل بسرعة دخل بسرعة آدم هو وجاكلين، وأول ما آدم شافها قال لها بحزن: أنا آسف يا حور. حور كانت باصة في الأرض، مش عاوزة تحط عينيها في عينين آدم. كانت حاسة إن هي خلاص خجلانة، على مش قادرة تواجهه، مش عارفة إيه الإحساس ده. وقالت له: آسف على إيه؟ أنت ملكش ذنب، أنا اللي آسفة على اللي حصل فيك. حور حاولت تخفي دموعها، بس دموعها خانتها ونزلت زي السيول. وهنا جاكلين قالت لها: بس يا حور حبيبتي، احنا هنسافر أمريكا حبيبتي، اهدي. هنسافر بعد ايه يا جاكلين؟ بعد ايه؟ ممكن لو سمحتوا يا أستاذ آدم تخرجوا برا علشان نجهز المريضة للعملية؟ آدم كان بيبص الحور اللي عمالة تعيط وقاعد بيقول: أنا السبب، أنا السبب في اللي حصل لحور. لو ما كنتش اديت فهد الصور بتاعة الكاميرات ما كانش حصل ده كله، أنا السبب. وبعد حوالي ساعتين كانت حور في أوضة العمليات، وهنا الدكتور قال: المتبرع قلبه ضعيف جدا. يعني إيه يا دكتور؟ يعني العملية خطر عليه جدا وممكن تسبب في موته، بس لازم أعمل العملية حتى لو على موته. هو طلب مني كده، قال لي لازم أعمل العملية حتى لو على حساب حياته. وبدأ الدكتور يعمل العملية، وبعد كام ساعة عمل العملية ونجحت. وحور خلاص عمليتها نجحت. وبعد عدة أيام دخلت جاكلين هي وآدم وملقوش حور عليها. كان آدم خايف جدا لا يكون فهد خدها، وجاكلين دورت عليها في حمام الأوضة بس ملقتهاش. وخرجت لآدم وقالت له: مش موجودة في الحمام، بس أنا لقيت جوابات على الترابيزة، واحد مكتوب عليه اسمك، وواحد مكتوب عليه اسمي، وواحد مكتوب عليه اسم مليكة، والتاني مكتوب عليه اسم فهد. يعني ايه؟ خد الجواب اللي عليه اسمك شوف فيه ايه، وانا كمان هاخد الجواب اللي عليه اسمي. فتح آدم وجاكلين الجوابات بتاعتهم، وبدأ آدم يقرا بصوت عالي ويقول: آدم حبيبي، ما تقلقش عليا، أنا هبقى كويسة. أنا مشيت لمكان محدش يعرفني فيه، ما عادش عندي طاقة إن أبص في عينك، ما عدتش عايزة أحس بالذنب من اللي حصلك. أنت مالكش ذنب يا آدم، أنت أحسن حاجة حلوة في حياتي، أنت ومليكة وجاكلين، وما سبتنيش لحد دلوقتي. بس حور القديمة ماتت، ماتت يا آدم. لو كنت استنيت وما مشيتش ما كنتش هعيش، وكنت هكون حور بس جسد بلا روح. سامحني يا آدم وعيش حياتك وما تدورش عليا. لو بتحبني ما تدورش عليا، وخلي بالك على مليكة حبيبتك حور. وبدأت جاكلين هي كمان تقرا جوابها بصوت عالي وهي بتقول: حبيبة قلبي جاكلين، بقيتي بتتكلمي عربي حلو قوي يا قلبي، هتوحشيني قوي. بس كان لازم أبعد عن أي حاجة بتفكرني باللي حصل. أنا تعبانة يا جاكلين، كان نفسي أسافر معاكي أمريكا ونعيش ونشتغل سوا، بس خلاص كل أحلامي اتبخرت مع اللي حصلي. سامحيني يا جاكلين، وخلي بالك على مليكة وخليها تسافر معاكي أمريكا. يعني إيه؟ يعني مشيت راحت على فين؟ أنا خايفة عليها قوي، دي لسه تعبانة وحالتها النفسية وحشة جدا. بس هي راحت فيه، وليه سابت جواب لفهد؟ يا ترى في ايه؟ احنا لازم ندور عليها. وهنا دخل فهد اثناء كلامهم وقال لهم: في ايه؟ استريحت يا فهد؟ حور مشيت ومش لاقيينها، وسابت لنا جوابات بتقول فيها ما تدوروش عليا. انت قامك خلص يا فهد، خد الجواب اللي سابته ليك. يعني ايه مشيت؟ مشيت ازاي وهي تعبانه اصلا؟ دلوقتي بتفتكر في تعبها؟ ما افتكرتش ليه قبل ما تعمل فيها كل ده؟ افتكرتش ليه وانت بتهينها؟ هاتوا الجواب. وخد فهد الجواب ومشي من المستشفى وركب عربيته. وفهد في العربية مسك تليفونه وكلم رعد وقال له: رعد، حور هربت من المستشفى، اقلب لي مصر كلها عليها. سامعني؟ سامعني يا رعد؟ سيبها يا فهد في حالها، كفاية اللي انت عملته فيها. مستحيل اسيبها، مستحيل. نفذ كل اللي بقولك عليه، انت فاهم؟ ماشي يا فهد. وقفل فهد مع رعد وقلبه بينبض بشدة. كان خايف يفتح الظرف لا تكون عملت في نفسها حاجة، كان خايف يكون هو السبب،
وقعد يكلم نفسه عاوز يفتحه وخايف، وفي الآخر قال أنا مش هفتحه، لازم يبقى عندي أمل، هلاقيك يا حور وهنعيش مع بعض. أما عند إيمان، إياد طلب منها إن هي تروح مستشفى حكومية، هناك جثة تشرحها وتاخد منها الأعضاء اللي تنفع. إيمان دخلت المشرحة بعد ما اتفقت مع الممرض اللي إياد قال لها عليه، والممرض دخلها المشرحة في السر وبدأت تشتغل من غير ما تبص للجثة، بس حست إن في حاجة بتربطها بالجثة دي، وكشفت وش الجثة وقربت من الجثة وهي مش عارفة إن ده أقرب شخص ليها بتعمل فيه أبشع جريمة إنسانية في التاريخ. أول ما شافت وشه انهارت وقعدت تصرخ وتقول بابا، بابا لأ، بابا أرجوك فوق. قعدت تصرخ وهي بتهز في باباها، مش كانت مصدقة الأب اللي ربى وتعب وخلاها دكتورة في الآخر بتعمل فيه أبشع جريمة إنسانية على مر التاريخ. كانت عمالة تصرخ وتنادي باسم باباها، وفجأة دخل الممرض. في ايه يا دكتورة؟ ما تخلصي، انت هتهزري ولا ايه؟ عايزين نخلص قبل ما حد يطب علينا ونلبس بلوى. وخرجت إيمان وهي بتجري وهي مقررة إن هي معلش هتشتغل مع إياد، فربنا عاقبها بأبوها وخلاها هي اللي تعمل كده فيه بإيديها. خرجت وهي بتجري ومنهارة، وشافت أختها وهي واقفة مع الدكتور منهارة لوحدها. كانت حاسة بضعف وقررت إن هي تكلم إياد وتقوله إن هي عمرها ما هتشتغل تاني. كانت واقفة إيمان في حديقة المستشفى في جنب بعيد وبتكلم إياد اللي بتخبره إن هي مستحيل عادت تشتغل الشغل ده معاه. وهنا إياد قال لها يعني إيه مش هتشتغلي تاني؟ زي ما سمعت كده، أنا مش هشتغل في الشغل الوسخ ده تاني، وكفاية عقاب ربنا ليا. لا يا حبيبتي مش بكيفك، انت دخلت بكيفك، واللي بيخرج من اللعبة دي بيموت، مش هتقدر تعمل أي حاجة. وبعد ما خلصت إيمان المكالمة مع إياد روحت على بيتها وهي منهارة، وراحت لبست عباية سودا وراحت على بيت أبوها. وأول ما سوها شافتها قالت لها بغضب وبدموع انت ايه اللي جابك هنا؟ عايزة ايه تاني؟ مات، مات يا إيمان، بابا مات. أنا آسفة يا سهى، آسفة. آسفة على ايه يا إيمان؟ على حور اللي بعتيها علشان الفلوس، ولا على الكلام اللي قلتيه لأبوكي لحد ما مات من صدمته؟ حرام عليكي يا سهى، انا مش مستحمله كلمه. وانا يا ايمان مش عايزه اعرفك تاني، انا ماليش خوات يا ايمان، فاهمه كده يا سهى؟ ماشي. اما فندق الايام كان قاعد ادم وهو شارد الذهن وبفكر هيلاقي حور فين، وهي راحت فين، وازاي تركتهم وهي في الحاله دي. اجت ليه ايات وقالت له هو انا ممكن اقعد؟ ادم ابتسم لها ابتسامه كلها حزن وقال لها بحزن وألم طبعا، اتفضلي. ايه كل الحزن ده؟ مش مبسوط انك شفتني؟ بالعكس، انا مبسوط جدا اني شفتك. مش باين، انت زعلان كده ليه؟ ده انت زعلان خالص وباين عليك الهم. معلش، اصل انا عندي موضوع كده. كلنا يا ادم عندنا مواضيع بتزعلنا وبتخلينا مكسورين، بس مين اللي بيحس؟ من ساعة ما شفتك وانت دايما حزينة ليه؟ واخر مرة زعلتي مني. انا مش زعلانة منك، بس في موضوع على طول بيخليني حزينة. ممكن اعرفه لو مش هضايقك؟ هحكيلك، بس انت كمان تحكيلي مالك وكنت مختفي فين. هز ادم راسه على الموافقة، وهنا هي بدأت ايات تحكي وتقول انا خطيبي وبابا ماتوا في يوم واحد، في يوم كل بنت بتتمناه، ماتوا يوم فرحي قدام عينيا. انا كنت فرحانة قوي، وبابا كمان كان فرحان، وانا كنت فرحانة ان انا خلاص انا وحمزة حبيبي هنتجوز. وبابا كان فرحان لي وكان دايما بيدعيلي ان ربنا يفرحلي ويتمم لي على خير. كنت يوميها خايفة قوي، بس وبابا حضني كنت حاسة بحاجة غريبة، كنت حاسة ان هي اخر مرة هحضنه، بس هو كان بيقولي ما تخافيش يا حبيبتي، ان شاء الله غير. ولبست فستان الابيض واتمكيشت، وهنا كنت زي القمر وايه جوزي وحبيبي، ونزلت وانا ماسكة ايد والدي زي اي عروسة، وسلمني لحمزة، حمزة اللي قعد يوصيه عليا. واول ما شافني حمزة قال لي ما شاء الله يا حبيبتي، قمر، ربنا يخليكي ليا. حسيت ان قلبي طاير، بس ما كنتش عارفة ليه في نغزة في قلبي
محساني إن كل حاجة هتخلص بحاجة توجعني. كنت حاسة إن أنا فرحانة جدا، كنت حاسة إني في دنيا تانية، وأنا شايفة بابايا بقوله خلي بالك منها، وهو برد عليه بقوله في عيونه وفي قلبي يا عمي. كنت فرحانة قوي. آه، وكنت لابسة الحجاب، ما كنتش محجبة، بس كنت عاملاها مفاجأة لحبيبي يوم فرحه علشان طلبها مني. وقلت له ما اقدرش ازعلك يا عمري، انا بحبك قوي يا حمزة وخايفة ان اخسرك. حضني جامد وقال لي مالك يا ايات، انتي تعبانة يا عمري؟ انا معاكي مستحيل اسيبك. وبدأت الحفلة وكتبنا كتب الكتاب، وبدأنا انا وهو نرقص رقصة العرايس، وكنا مبسوطين جدا. كان كل شوية يسألني مبسوطة، أقول له كلمة مبسوطة دي حساها كلمة صغيرة أوي على المشاعر اللي أنا حاسة بيها. وأنا فرحانة وقاعدة أنا وحمزة في الكوشة، لقيت داخل عليا اللي دمر كل حياتي، عمار ابن عمي، وهو شربان خمرة وسكران طينة وماسك مسدس بإيده، وبقول لي بغضب مش هسيبك تتجوزي حد غيري، أنا بحبك. رد عليه حمزة جوزي وقال له أنت مجنون. وهنا كان حمزة واقف وقصاده عمار، وأنا وقفت قدام حمزة وقلت له أنت عايز إيه يا حمار؟ أنا دلوقتي مرات حمزة. عمار قال بغضب يبقى هموتهولك. رديت عليه بدموع وقلت له أنت مجنون. عمار مسك المسدس وضرب طلقة، بس إجت في بابايا اللي كان واقف قدامي أنا وحمزة علشان خايف حد يحصل له حاجة. صرخت وقعدت على الأرض بنادي باسم بابايا وأنا ببكي ومنهارة. حسيت إن أنا في دنيا تانية، ما كنتش مستوعبة إيه اللي بيحصل. وقبل ما استوعب بموت بابايا لقيت حمزة واقع على الأرض جنب بابا غرقان في دمه، بعد ما عمار ضربه هو كمان بالنار. ما بقيتش عارفة أصرخ على بابايا سند اللي راح، ولا جوزي اللي لسه ما نهدتش بفرحي معاه كتب في بطاقتي أرملة من غير ما تم إن أنا متزوجة. كنت حاسة إن أنا بموت. وهرب حمار بسرعة من غير ما يتمسك. كنت عمالة أصرخ وأقول حمزة ما تسيبنيش يا حمزة، أنا بحبك. قال لي أنا بحبك أنا كمان يا إياد، بحبك. وغمض عينيه ومات، وبابا كمان قدام عيني. دخلت في حالة هستيريا وأنا عمالة أصرخ وأقول لهم ما تسيبونيش، أهم اتنين في حياتي سابوني. حمزة مات وبابا مات يوم فرحي. وإيه اللي حصل بعد كده لعمار؟ حد طلب البوليس ويجي البوليس، بس عمار كان هرب بسرعة. وأنا دخلت في حالة حزن واكتئاب بعد موت بابا وحبيبي. وبعديها بشهر لقيت أحمد جاي وبيقول أية هاني انت لازم تخرجي من الحالة دي، انت فاهمة، انت لازم تخرجي. رديت عليه وأنا كل اكتئاب وهم وحزن وقلت له أنا هعمل ايه؟ هخرج ليه؟ لسه مين علشان أبقى عليه؟ رد عليا ازاي تسيبي كل حاجة تروح كده؟ انت مخليه زعلك عليهم هما الاتنين يتملك منك، واللي قتلهم عايش وما جرولهش حاجة ولا لاقيينه. لازم تفوقي. رديت عليه وقلت له يعني ايه؟ قال لي يعني ما تخليهوش ينتصر عليكي، اخرجي وبشر ثروتك واعمالك اللي باباكي تعب فيهم، لازم تثبتيله انك قوية وهتجيبي حق اهلك. قلت له هحاول. ومن ساعتها وانا كده ما برتاحش ومش عارفة ايه اللي بيحصل لي. انا عايشة هنا في الفندق، حاسة لو رحت هناك هموت من الذكريات اللي سابها لي حمزة وحبه وبابايا. طب عمار اتقبض عليه ولا لسه هربان؟ لا هربان ومحدش عارف يوصل. انا اسف اني خليتك تحكي. ايات كانت الدموع مالية عينيها ومسكها بالعافية، ومسحت الدمعة اللي نزلت منها وقالت له انا مش ناسياهم يا ادم علشان افتكرهم، هما معايا عايشين معايا بذكرياتهم. موضوع مؤلم جدا، بس مش هينفع احكيهولك لانه مش يخصني، يخص بنت. فهماك، بس انت اهم حاجة كويس. ادم هزلها راسه بان هو كويس، مع ان الدموع كانت مالية عينيه علشان هو بيفتكر حور ومش عارف يلاقيها. وقعدوا يتكلموا في مواضيع كتير، وكل واحد دخل في مشاعر حزن التاني وخسرته على الحياة. كل واحد
اتبسط من جواه إنه اكتسب صديق جيد. ويجي أحمد وحطلهم الغدا، وأحمد كان فرحان جدا لأن إياد بدأت تقرب من حد تاني، وكان بيدعي إن هما يتقربوا من بعض. ولحد هنا يا أحلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتنا. تفتكروا معايا حور راحت فين؟ ويا ترى فهد هيقدر يوصل لها ولا كده خلاص علاقتهم انتهت؟ طب تفتكروا معايا يا ترى آدم وإياه هيقربوا من بعض وهيكونوا أكتر من أصدقاء، ولا هما هيفضلوا أصدقاء وهتفضل آيات بتحب حبيبها واللي هو سابها يوم الفرح حمزة؟ ويا ترى عمار راح فين؟ ويا ترى عمار هيجي تاني في القصة ولا خلاص قصته انتهت؟ طب تفتكروا معايا إيمان فعلا اللي اسمه إياد ده هيسيبها في حاله ولا لأ، وهيجيبها وهيعاقبها ويتحكم عليها بالموت لأنها طلعت؟ طب تفتكروا العقاب اللي هي اتعاقبت تستاهله ولا لأ، إن هي تعمل أبشع جريمة فأكتر إنسان قرب منها وحبها؟ طب تفتكروا سهى لو عرفت إيمان عملت إيه هتسامحها ولا لأ؟ مستنية رأيكم في التعليقات، وأتمنى إن الحلقة تكون عجبتكم. وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.